قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكرهه عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الأطفال دول هما بيلعبوا، والطفلة دي بتكون واقفة تتفرج عليهم، بس أول ما الكرة بتخبط فيها بتوقفها على طول، وبتقول للمدرب بتاعها في إن ليه الأولاد بيلعبوا في مساحة كبيرة والبنات مش بيلعبوا كرة زيهم حتى، مع إن ممكن يكون أحسن منهم علشان كلهم بيدفعوا نفس المبلغ، وده ظلم ليهم، وتبريره في إن الأولاد بيحبوا الكورة وعلشان كده بيلعبوا كتير، وإنها لسه صغيرة على التفكير ده، ولو ما سكتتش هيطلعها هي وأصحابها من الملعب على طول، وعلشان كده بتسكت على طول ومش عايزة اصحابها يكرهوها، وعلشان كده بتفضل تتكلم معاه كلام اكبر من سنها، وبتقول ان اسمها سون هيونغ، ودي بنت من صغرها هي مش بتحب تخسر اي مال اصلا، والحاف انها بتكون عايشه مع امها واللي بتجيب معاها اطفال عشان يعيشوا معاها الفتره، وده بيضايقها جدا علشان امها كانت لطيفه مع كل الاشخاص ما عدا هي، وكان المفروض الحب ده يكون ليها مش لحد تاني، بس الحق ان امها كانت بتهتم بقى الاطفال اللي كانوا بيفضلوا معاها، وعلشان كده بتقرر انها ما تكونش لطيفه وتبقى طماعه على طول اصلا. فبيعدي الوقت مع الزفاف الخاص بالشاب ده واللي اسمه جاي، وده كان صاحب سون من زمان اصلا، وبيكون الكل فرحان، بس هنا بتكون سون هيونغ واقفه وبتفكر في المال اللي هتدي ليهم بمناسبه الزفاف، بس فجاه جونغ بتيجي ليها وبيرحبوا ببعض، واللي بتكون زميلتها في العمل، وبتكون بتكره الكل ما عدا هي، وبتفكر معاها تدفع كام، وبتقول انها وجاي كانوا صحاب اصلا، وبتكون بتخليها تدفع مال كتير كل شويه رغم ان سون هيونغ عايز تدفع مال قليل، وبتحسب المال اللي هتدفعه لكل اصحابهم اللي اتجوزوا، ولو حوشت ليهم هتجيب عربيه احسن، وبتكون مستخسره فيهم حرفيا، فبتروح تسجل حضورها بالمبلغ اللي هتدفعه، وانه مقابل الدفع هي اللي هتاخده، وبتكون شايفه في ان تكاليف الزواج كتيره، ده غير السفر طبعا، وان ممكن المال اللي هيدفع في الزفاف مش هيرجع لو الشخص ده مات او سافر او حصل له اي حاجه، وفجاه وجاي بيشوفها وبيكون مستغرب انها ازاي جت وهم كانوا مرتبطين وسايبين بعض قريب، بس هي بتكون جت عشان شكلها قدام الناس بس مش اكتر، مش جاي عشان خاطره يعني، وكانت مش مصدقه انه كان هيتجوز بعد 6 شهور، وبيعرفها انه اتجوز بنت فرحان بها جدا. فبنيجي لوقت التقديم للعمل من جانب المتقدمين دول في قسم الالكترونيات مع جي اوك اللي بيكون عاوز يتقبل اصلا، وبيكون كل كلامه مقنع وباين انه راجل كويس، وباقي المتقدمين شايفين انه كويس، في حين ان المدير بيفضل يحاول يوقع فيه في الكلام، بس هو بيفضل يرد عليه على طول، وبيبان انه شيطان كده اصلا، ولما بيخلصوا معاه بيروح يساله في سوق جونغ اللي بيتكلموا معاه تطوير الذات، وبيتكلموا معاه الزواج اللي هيتم وهل هيأثر على عملها ولا لا، وبيفضلوا يوجعوا في الكلام كتير، وحرفيا الاتنين التانيين بيكونوا مرعوبين من المقابله دي اصلا، وعشان كده بيسألوا جون بوك على لو تعرضت للتحرش من رئيسها، وبيفضل يبرر رئيسها وبيعمل نفسه عصفوره يعني، والحق ان اوك هو اللي بيكون بيرد اجابه منطقيه، وبيحرجهم بالكلام على طول، وبيعرفهم في انه مسجل ليهم اللقاء ده، وبيخلي الاشخاص اللي بيسألوه مرتبكين، وخصوصا المدير اللي عاوز ان اوك يجاوب عن اللي هو عايزه، ولو عارف ان زميلته تعرضت للتحرش من رئيسه هيكون ايه ردة فعله، وبيكون بيواجه كل حاجه حرفيا. فبيعدي الوقت وبيخلصوا، وكيم جي اوك بيروح يتاسف لهم على اللي عمله، او لو كان هيخليهم ما يتقبلوش في الوظيفه دي علشان هو اصلا جاي مقابله بالغلط، بس شو شايفه في انه مميز وبلاش يتاسف على اي حاجه من دي، بس سو بتعرفه في ان هون عليها المقابله دي اصلا، وبيكونوا مش همهم الوظيفه، وبيفرحوا سوا شايفين في ان كيم جي اوك ملوش هدف في الحياه ولسه مش عارف عاوز ايه اصلا. فبنروح للزفاف مع كلام جونغ مع سون عن الزفاف وبيضحكوا عليه، بس فجاه بيجي لها فم من امها واللي بتكون في دار الرعايه، وبتخلي ممرضه تهتم بيها وعايزه انها تيجي وتزورها قريب، وده عشان امها عايزه تشوفها وحشتها كتير، وبتقرر تروح فعلا بعد اسبوع، وبتيجي تدخل بتلاقي مراسم تحضير الزفاف من اهل العروسه واهل العريس، وده بيخليها حزينه علشان كان المفروض هي اللي تكون بدلها، ومن هنا العروسه بتدخل تحت انظار من سون اللي بتكون مبسوطه بيها اصلا، وجونغ بتتكلم على انهم لايقين على بعض، وسون بتتفق معاها اصلا، فبتفتكر قبل 6 شهور وقت ما سون راحت لوجاي، وبتقرر انها تنفصل عنه، ومش عارف هي ليه بتعمل ده فجاه، وده علشان هي ما عادش عندها مشاعر تجاهه وعايزه انهم ينفصلوا، وبتمشي، ولما بيجي يروح وراه بيتجرح، وبتقرر انها تساعده في الجرح بتاعه ده، وبيبكي ومش عارف هي ليه سابته من غير سبب كده، وبيكون بيفكر فيها بس في حاجات تافهه حرفيا، وبتمشي وبتسيبه يبكي زي ما هو. فبنيجي لوقت الحفل وجونغ شايفه في انها بتتعامل معاه بشكل كويس، وبتفضل تشوف الصور وبتلاقي ان ايده كانت مجروحه، وبتعرف انه كان في علاقه مع لين من سنه، وده بيصدم سون جدا علشان هو منفصل عنها قبل 6 شهور،
ومعنى كده انه كان بيخونها وقتها. وبنرجع لوقت ما كان بيبكي وكان بيمثل اصلا في انه حزين عليها، بس هو كان عاوز يتخلص منها وفرحان كتير وناوي يتقدم ليلين، وده بيعصب هيسون بشكل كبير وبتفضل تمسك نفسها بالعافيه. وزمايلها بيلاحظوا ده وبتروح تشيل المفرش، وجونغ مصدومه منها جدا وبتروح تمشي وبتجمع كل حاجه حوالين منها وبتلبسها، وبتروح بتوقف ان ازاي دي ذكرى سنويه اصلا وهم منفصلين من 6 شهور. وبتقرر تتصور معاهم في صور الزفاف دي، وبتروح تمثل في انها قرفانه وحرفيا بتطلع صور وحشه جدا. فبنروح للبنت الجميله دي واللي اسمها جايون، وهي بتتخيل نفسها في روايات وما كانت بطله بقى وكده، بس بتقطع تفكيرها على طول من صاحبتها تشي، وبتروح تجري وراها علشان تحكي عن روايتها في الارتباط اصلا. وبيروحوا ياكلوا وبيتكلموا على ميعاد عوده سون، واللي بنعرفه في انهم صحاب من زمان. وفجاه سون بتيجي وهي مش بتتكلم خالص، وبتعرفهم في انه جاي كان مرتبط ببنت تانية عليها وراح تقدم ليها في اليوم اللي سابته فيه، وبيتصدموا وبتكون هي اللي مسكت باقه العروسه ومش عارفين هي عملت كده ازاي اصلا، بس ده انتقامها منه علشان هو كان بيخونها في الوقت ده. فبتفتكر وقت عرض تصوير الصور من اصحابها، وعلشان قررت انها تروح وسط استغراب الكل منها، بس بتكون اتصرفت بشكل كويس مش اللي حصل ده اصلا، وبتكون هي اللي مسكت باقه الورد وبيكونوا حيوها حرفيا ومش عارفه هي عملت كده ازاي. وبتروح تبكي بسبب مال الزفاف، وشايفين في ان دي هي خسارتها الوحيده، ولسه مش عارفين في انها اللي انفصلت عنه. فبتفتكر قبل 6 سنين وقت ما كانت مرتبطه بشخص بخيل مش بيجيب اي حاجه في البيت خالص. وبتفتكر تاني علاقه لها من 3 سنين مع بارك اللي بتكون بتلومه علشان هي بتعمل اي حاجه ليه اما هو مفيش منه فايده، وبيكونوا شايفين في ان في حاجات اهم من الحب في العلاقات اصلا. فبنروح لوصول كيم اوك لفرد الامن ده، وبيرجع له الملابس اللي كان واخدها منه علشان المقابله اصلا، وبيكون فاكر في انه قديس بقى وكده، والحاف انه بيكون مع الخير على طول، وشايفين في انه بيبلغ الشرطه عن المجرمين، وشايفين في انه ملاك بقى وكده، بس مظهره مش عاجبه. واللي بنعرفه عن جي اوك كيم انه بيحب يساعد الاشخاص على طول، واللي العجائز دول بيتفقوا معاه على انهم لو لقوا مجرمين هيتواصلوا مع الشرطه، وشايفين في انه ملاك كده. فبنروح لسون وهي ماشيه مع تشي وبتعرفها في انها تزور امها علشان بيتها متهالك، وبتحاول تمنعها انهم يشوفوا امها اصلا عشان محدش يعرف انها في دار رعايه. وبتتكلم على العامل في المتجر اللي بيكرهها واللي بيكون هو كيم اوك، وبيكون مش طايقها خالص، وبتروح عشان تضايق فيها اكتر، وبيفضل مش طايقها على الرغم انه بيحب كل الناس اصلا. فبتروح تشتري حاجات من المتجر، ولما بتساله على حاجه بيرفض يجيب لها طبعا، وباين قوي انه مش طايقها خالص، وبيكونوا مش طايقين بعض خالص، وبيفضل يرد عليها ويحرجها في الكلام على طول. فبنروح لجيون اللي بتكون سهرانه على الكمبيوتر، ولما بتتعب بتقوم تنام، بس تشي بتراسلها علشان يشتغل بشكل كويس، وبتبدا تتكلم عليها هي وبقى اصحابها اصلا. فبنروح للشاب الوسيم ده واللي اسمه بوكيون، وهو قاعد مع عيلته وابوه اللي اسمه بارك وامه اللي اسمها جيونغ، وهي بتضحك لما يوم بتعمل لها رقاك، ولما بيسالها بتقول له انها بتشوف روايه خياليه عن راجل بيحب واحده، وانها بتحب الحب الابدي، والراجل اللي بيفضل مركز على ست واحده، وهي بتكون بتخوفه وهي مش طايقاه اصلا. ومن هنا يوم بيجي ماشي، بس بارك بيكون عاوز يوقفه ويعطله على اجتماعه، وعلشان كده جونغ بتخوفه وبتخليه يمشي على طول، وحرفيا بيكون بارك بيخاف منها كتير اصلا. فبيروح مع ابوه وبيفضل يرمي المجلات دي، ومش عارف للشركه مركز تاني بما انه مدير التنفيذي، وبيفضل شايف انه مش بيشتغل بشكل كويس خالص، وبيقلل منه علشان مش هياخد المركز الاول خالص، وبيحبطه جدا وعاوزه يتجوز وخلاص. بس يوم بيكون رافضه اصلا، وبيخيره ما بين الجواز او انه يسجل المركز الاول للشركه خلال سنه، وبيدبسه حرفيا. فبنروح للشركه مع الشاب ده واللي اسمه يوهان، وهو عاوز ينتقل لقسم تاني وبيفضل محتار يكتب ايه، بس ان يوم بيجري على طول وهو متضايق ومش بيعبره خالص، وبيقرر يأجل استقالته، وبيجي يمسحها بيبعتها على طول، وبيتصدم، وفجأة يوم بينادي عليه وبيرعبه. فبيروح له وهو خايف، ولما بيتكلم على طلب نقله، بس يوم بيتكلم معاه في تأخير ابوه لاما الجواز او تحقيق المركز الاول، ويو شايف ان الجواز اسهل، وهيوم بيفكر في انه يعمل جواز متدبر عشان مستحيل يحققوا المركز الاول في سنه، ويو بيطمنه علشان هيحللوا الموضوع ده. فبنروح لسون وهي رايحه المتجر اللي فيه كيم اوك علشان شربت امبارح، وبيكون معاه اخر واحده ومش بيوافق يعطيه ليها اصلا، وبتكون شايفه انه مزعج ليها طبعا، وبتشتمه وبتمشي. وفجاه بيجي رساله من يوكيونغ في انه مش بيرد عليها خالص، وبيتصدم. فسون بتروح الشركه لجونغ وبتعرفها في ان جاي رجع من شهر العسل، وبتقول ان الشركه بتتحمل ثمن الواحده لما تولد وتتجوز، وبياخدوا مال كتير جدا، وبتكون مستغربه كتير اصلا عشان في اشخاص بيتجوزوا كل شويه بسبب المال، وعلشان كده بتقرر تروح عشان تتكلم مع وجاي، وبتواجهه في انه كان بيخونها، وبيقلب الحوار عليها علشان هي كانت بتستفيد بيه اصلا.
وعايزه منه مال الزفاف، وبتعرفه ان 300,000 وون مش قليل بالنسبه ليها، وبتفضل عايزاه يعوضها عن المال، وحرفيا بتكون بخيله جدا ومش بتسيب حقها. وفجاه امها بترن عليها وبتقرر ترد وبتقفل، وبترفض تخليه يطمن على امها اصلا، وعايزه المال بتاعها. وعلشان كده بيقرر يرد ليها بس في جوازها، وبيمشي وهي بتتصدم. فبنفتكر قبل 6 شهور وقت ما كانوا مرتبطين وفرحانين سوا اصلا، وبيكون فرحان بيها وعاوز انهم يتجوزوا، وبيتكلم على امها في انها الوحيده اللي بتهتم بيها، وكان بيحسب المال اللي هيصرفه، ومقابل ده خانها اصلا. وعلشان كده بتهدده، وبتروح تتكلم مع زوجته لين مقابل ارجاع المال ليها. ومن هنا بيروح لها جري اصلا، وبيفكر في ان سون قالت لها عن علاقتها معاه زمان، وبيكون خايف كتير. والحن بيشوف انها جابت لها هديه، وبيكون مزوم اللي حصل ده وصدمته بتروح على طول. فبتروح معاه وبترفض تخليه يركع اصلا، بس بيركع عشان مرتبه قليل ومش هيعرف يجيب المال ده، وبيترجاه عشان يسدده لها بعدين، ومش عاوز يبان قدام لين انه واطي كده. فبنروح لهيون اللي بيكون مع يو، ونشر حاجات جديده عشان تخلي الشركه رقم 1، والموظفين بيستغربوا. وحرفيا يو بيكون بيديله نصايح كتيره وعايزه يخليه ينضم لفريق تطوير، ولما بيرفض بيشتمه، وعلشان كده بيروح يجري وراه على طول. فناسون وجونغ بيشوفوا ان اللي هيشتغل اكتر هيترقى بسرعه على حسب قرار هيون، وبتعرفها في ان دي فرصتها علشان هي لسه عزباء، وبلاش تنضم لفريقها الوحش ده وتبقى لوحدها علشان ما يأثرش عليها. ومن هنا بتفقد الامل وبتفكر في الاستقاله، بس بترجع فيها على طول. فبنروح لكيم اوك وهو في المتجر وشغال وبياكل من منتجات كمان، وفجاه سون بتيجي تشتري منه منتجات، وبيلاحظ انها مش بتتجادل معاه كعادتها، خصوصا انها راح تشتري، وبتفتكر الافكار الوحشه اللي حصلت ليها وانها تتحل بالزواج ومش عارفه تعمل ايه. فهنا بتروح لكيم اوك وبيفضلوا يبصوا لبعض هما الاثنين، وبتعرفوا انها بتدور على عريس وعايزاه يكون هو عريسها ده اصلا، وبيتصدموا. فبيفتكر وقت ما كان سمعها وقت ما كانت مرتبطه بوجي اصلا، وسابها قاعده وحيده، وراح وقتها يهون عليها وما سابهاش خالص، وبيكونوا متاثرين. والجزء بيخلص على هنا. فترى كيم اوك هيوافق على طلبها ده ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.